السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتي مطبخ ام هاجر وئام. فيديو جديد اليوم، وكيف ما كتشوفوا غادي نقدم لكم وصفه طبيعيه 100%، واللي المكون ديالها الرئيسي والاساسي هو حب رشاد. ما كاينش فينا زعما شي مغربي اللي ما كيعرفش حب رشاد والفوائد ديال حب رشاد. هو غني بفيتامين سي والمغنيسيوم، مفيد للعظام، كيقويهم ومزيان للناس اللي عندهم الهشاشه في العظام. كذلك هو كيخفف من الام الظهر والروماتيزم، وفي نفس الوقت هو كيساعد على الدورة الدموية باش كتمشى لنا بشكل جيد، ومزيان ايضا للمرأة اللي كترضع، فهو كيزيد يكثر ليها الحليب. يعني فوائد ديالو لا تعد ولا تحصى. وكذلك هو مفيد لنزلات البرد وكيحبس السعال. هذه هي النقطة الرئيسية اللي غادي نشاركها معكم اليوم، وهي السعال. غادي نقدم لكم وصفة للسعال عند الأطفال وحتى الكبار، وبالاخص للدراري الصغار. يعني ما نكثروش ليهم الادويه، يعني كما كتشوفوا يعني الادويه غنيه زعما مواد كيماويه، ماشي بحال الحاجه اللي طبيعيه. يعني الادويه بزاف كتقلل لهم من المناعه. من الافضل ان نعودوهم على اشياء اللي هي طبيعيه. يعني الا ما فاتهمش ما غاديش تضرهم بصفه نهائيه. نبداو بسم الله. نقول لكم شنو غادي نحضروا في هذه الوصفه اليوم. كناخذوا دانون ديال درهم. بالنسبه اللي كنا غادي نديروا هذه الوصفه للدراري الصغار، كناخذوا دانون صغير هكا ديال درهم. يعني وصفه فقط بجوج دراهم ممكن ديري علاج للسعال، يعني فعال. صدقوني مجربه انا لوليداتي ولاحظت الفرق من اول تجربه. صدقوني والله الا مجرب وما غاديش تندموا عليه. كناخذوا دانون كنحلو، كناخذوا معلقه ونص، يعني ضروري تكونوا منقيين ومزيان. معلقه ونص صغيره. الا كنا غادي نديروا كما قلت لكم، الا كنا غنديروا لشخص كبير كنديروا معلقه كبيره تكون عامره مزيان في دانون كبير. وكنخلطوا حب رشاد مع دانون على هذا الشكل، كنخلطوه مزيان. يعني هاد الطريقه كنوجدوها في الصباح هكايا، يعني باش نعطيوه لوليداتنا في الليل. كان من الافضل انكم توجدوا هاد الطريقه ديروها في الصباح على هذا الشكل. تخلطوه مزيان على هذا الشكل. كتغطيوه، ترجعوا ليه الغطاء ديالو على هذا الشكل، تغطيوه وتخليوه. ما تردوهش للثلاجه، حطوه غير فشي بلاصه في الكوزينه مطرفه وخليوه حتى الليل. من الافضل ديك الساعه في الليل تقدموه لوليداتكم من يكونوا غاديين ينعسوا، يعني في الفراش كتوكلوه ليهم. صدقوني غادي يسخن لهم صدرهم وغادي يخليهم ينعسوا مرتاحين. غير داوموا لهم نهار على نهار. صدقوني غادي يوليو لاباس. وفي الليل ملي كتبغيو تقدموه في الليل كتلاحظوا بان هاد الحبات ديال حب رشاد كيتنفخوا وكيرطابوا. يعني ما غاديش تلقاو صعوبه ان ولادكم زعما ما يعجبهمش، ولا بالعكس كيولي رطاب وكيجيهم زوين. كنتمنى هاد الوصفه تنال اعجابكم وتجربوها. صدقوني هاد الوصفه من انجح الوصفات اللي جربت انا لوليداتي للسعال. لقيت عليها الراحه، يعني ما بقيتش كنشري لهم السيرو بصفه نهائيه. داوموها وراه غادي تلقاو عليها الراحه ان شاء الله، وغادي تشكروني. وكنتمنى هذا الفيديو تشاركوه مع الاصدقاء والاحباب، وتدعموا. ما تنساوش تدعموني بلي لايك، واللي شاف فيديو جديد لاول مره ما تنساوش تشاركوا في القناه وديروا لايك. والى فيديو قادم ان شاء الله، وشكرا.